الحمد لله الذي لم يزل عالما قديرا حيا قيوما سميعا بصيرا والصلاة والسلام على من أرسله كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وسلموا تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين الرؤوف الرحيم. قال الله تعالى في كلام آخر في شان حبيبه مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا وأصحاب سيدنا وأزواج سيدنا وأولاد سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه يا رسول الله. انظر حالنا يا حبيب الله. اسمع قولنا: إننا في بحر غم مغرق خذ بأيدينا سهل لنا أشقالنا. إمدادكن إمدادكن أزرن جو غم آزادكن در دین و دنیا شادکن یا غوث اعظم دستگیر. گرداب بالا افتاد کشتی مدد کن یا خواجہ معین الدین چشتی. تدنا تدنا
सही समल सफरेंदा चढ़ना सही समल सफरेंदा चढ़ना को शाम सवेर चुमा चढ़ना को अदबो हथ लावा वल हथ अपने बूंदे चुमा चढ़ना लफ्ज़ अज़ीम चढ़ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह चढ़ना चढ़ना लफ्ज़ अज़ीम जुगल हर हरफ दी ज़बर ते ज़ेर चुमा मिड लब अरशद काफूर नहीं पर हसरत है तेरे पैर चुमा